بسم الله الرحمن الرحيم. نخدمو هاد لا سيري ديال لي زيكزارسيس اللي كنا بدينا في ليكزارسيس الاول اللي كيخص لي فاريابل ريغل دو نوماسيون تيب ديكلاراسيون. دابا غادي نشوفو لي زوبيراتور اي لي زيكسبرسيون. دونك اول كيسيون في هاد لابارتي كيقول لنا كيسكو اون اكسبرسيون. دونك شنو هو واحد ليكسبرسيون؟ دونك قلنا une expression est un ensemble de variables ou des valeurs reliées par des opérateurs et dont la valeur de résultat de cette combinaison est unique. Donc, كما قلنا هو واحد combinaison بين les variables ou les valeurs اللي كيربط بيناتهم des opérateurs اللي كتكون الريزولتا ديالهم unique. Question الثاني qu'est-ce qui détermine l'ordre de réalisation des opérateurs dans une expression qui contient plusieurs opérateurs. عندنا كيسولونا كيقولوا لنا شنو كيحدد هاد لوردر اللي غادي نغياليزيو به دوك لي زوبيراتور فواحد ليكسبرسيون اللي كنلقاو فيه بزاف لي زوبيراتور. دونك حتى هاد القضيه ديجا ذكرناها، قلنا ان عندنا واحد لوردر دو بريوريتي. دونك لا ريبونس هي واحد لوردر دو priorité des variables, des opérateurs. دونك هذا هو لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون هادي. دونك كما قلنا عندنا واحد لوردر دو بريوريتي بالنسبه لهاد لي زوبيراتور اللي كيحدد شكون اللي كيسبق على الاخر، وقلنا انا غادي نعطي واحد الجدول فيه كاع هاد لي بريوريتي ديال هاد لي زوبيراتور باش نخرجوا الريزولطا تكون صحيحه. مثلا العمليه ديال لا ملتيبليكاسيون كتجي قبل l'addition. La question الثالثة quelle est la valeur de l'expression 10 موديلو 3. دونك هذا واحد لوبيراتور arithmétique اللي كيدار على دي نومبر. دونك هنا قلنا ان موديلو هو لا ريست دو لا ديفيزيون اونتي ديال 10 على 3. دونك باش نعرفو هاد الريزلطا 10 شحال كتساوي، هي كتساوي 3 مضروبة 3 زائد 1. دونك هذا هو الغيست ديالنا كما كتشوفوا، هذا هو لو غيست اللي عندنا. دونك هنا هاد 3 لي مولتيبليكاسيون ديال 3 هما 0 3 6 9. دونك ملي كنوصلوا ل 9 كيبقى لينا واحد باش نوصلوا هاد 10 هادي. دونك لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون دونك عندنا 10 موديلو 3 شحال غتساوي؟ تساوي هي 1. بالنسبة لا كيسيون 4 شنو قالوا لينا؟ قال لنا quelle est la valeur de l'expression 5 زائد 3 ضارب 8 على 2 زائد 2. دونك هنا كما قلنا هذا واحد ليكسبرسيون اللي فيه بزاف لي زوبيراتور. دونك شنو كيحكم الاسبقيه ديال واحد على الاخر؟ كيحكم هاد لوردر دو بريوريتي. دونك شنو غادي نديرو؟ عندنا الضرب والقسمه كيسبق لاديسيون ولا سوستراكسيون. دونك اول حاجه عندنا كنبداو هكذا، كنبداو من اليسار لليمين، كنلقاو ان اول اوبيراتور هو هاد لا ملتيبليكاسيون. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي هاد 3 مضروبه في 8. دونك هكذا غادي تكون عندنا في الاول. من بعد كندوزو هادي ولات دابا اكسبرسيون واحد. دونك ثاني كنرجعو 5 زائد 3 في 8 هذا اكسبرسيون واحد مقسومه على 2 زائد 2. دونك اول اوبيراتور عندنا هو هذا ديال لا ديفيزيون.
دونك شنو غادي نديرو؟ غنديرو واحد القوس هنا. دونك تاني غيولي عندنا اكسبرسيون بحال هكا. دابا شنو عندنا تاني؟ عندنا غير لاديسيون، عندنا 5 زائد هاد ليكسبرسيون زائد جوج. دونك غادي نسبقو هاد الزائد هذا، دونك غادي نديرو واحد القوس هنا. دونك اخر لين عندنا كيفاش غيولي؟ بقى عندنا غير هاد اديسيون هادي، دونك غادي تكون بحال هكذا. دونك هكذا نقدروا دابا نحسبوا هاد ليكسبرسيون عندنا. دونك شنو عندنا؟ عندنا 5، عندنا 3 في 8 هي الاولى، 3 في 8 هي 24، دونك هي 5 زائد 3 في 8 هي 24 مقسومة على 2 زائد 2. قلنا هنا تاني غادي نحسبو هاد لا ديفيزيون هادي ديال 24 على 2، دونك هي 5 زائد 24 على 2 هي 12 زائد 2. وهنا كيبقى لينا غير اديسيون هي 5 زائد 12 زائد 2، ما عندناش فيهم مشكل. دونك لو ريزولطا ديال هادشي كله هي 19. دونك لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون هذا هو 19. La question numéro 5, شنو قالوا لنا؟ قال لنا écrivez l'expression de la question 4 avec des parenthèses pour obtenir le résultat 16. دونك هنا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا نستخدموا هاد l'expression هذا، ولكن حنا باغيين نخرجوا منه لو ريزولتا 16 ماشي 19. دونك كيفاش نديرو؟ دونك قالوا لنا نستخدموا دي parenthèses باش تكون عندنا الريزولتا هي 16. دونك شنو غادي نديرو؟ 5 زائد 3 اللي كتساوي هي 8 ضارب 8 هادشي كله مقسوم على 2 زائد 2. دونك شناهي الريزولتا ديال هادشي كله؟ 5 زائد 3 هي 8، دونك عندنا 8 مضروبة في 8 مقسومة على 2 زائد 2 اللي هي 4، دونك اللي كتساوي هي 64 مقسومة على 4 اللي كتساوي هي 16. دونك هذا هو لا ريبونس ديالنا. دونك استعملنا دي بارونتيز باش نغيرو الريزولتا ديال داك ليكسبرسيون. دونك هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد لابارتي ديال لي زوبيراتور اي ليكسبرسيون. نتلاقاو في الفيديو الجاي باش نديرو الكوريكسيون ديال هاد البارتي ديال l'instruction d'affectation.